السلام عليكم. معكم على ماما امينه. عواشر مبروكه بالصحه والسلامه ورزق التيسير الجميع باذن الله. اليوم ان شاء الله باذن الله صوبت الخضره مرقده او مخله، كل واحد شنو كيقول ليها. كيف ما كتشوفوا صيبت خيزو، كل واحد كيقطع على حسب الطريقه اللي بغا. صيبت الشيفرون، صيبت الحامض، صيبت الفلفله الحلوه من غير الحلوه، الفلفله الحاره هذيك ما خصنيش نحل عليها. الحامض كبير والحامض مدور كيف ما شفتوها، هما درتهم تقريبا سيمانه تبارك الله كيكونوا مرقدين بالشكل اللي كنصاوب انايا. هذا الحامض بديتو البارح وغنكمل لكم الطريقه كيفاش كندير ليه. ما كندير فيه لا ماء لا حتى شي حاجه الا الملح فقط، دغيا كيطرقد تبارك الله. يبقى العام العامين ما كيتوقع عليه حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا هذا الحامض تقريبا ديال العام، ها هو هما كيف شو كندير انا العود باش ما كيخسرش. هذا ديال العام، شوفوا تبارك الله كيدير ما واقع عليه حتى شي حاجه. ها هو هانتوما شوفوا تبارك الله الخضره، يعني اسبوع كتبداو تاكلوا منها وغزاله تبارك الله. كندير معها المسائل ديالها كتخرج لذيذه تبارك الله، كتاكليها فنه. دابا ان شاء الله غنوريكم الحامض كيفاش ترقدوه. عندي الحامض الرومي وعندي الحامض البلدي. اللي بغى شي حاجه بجوج هما معتبرين بجوج مزيانين، اللي بغى شي حاجه يصايبها. عندي الخل العادي، عندي ورقه سيدنا موسى كنلذذ بها، عندي المليحه. هاد المعلقات تاع العود انا كنستعملهم علاش؟ باش الحامض ما كيخسر، ما حتى ما خصكمش ديروا شي حاجه ديال الحديد فيه. كنحيدوا هاد العود، هانتوما شوفوا مزيان. بسم الله. كنضربوا الحامضه من هنا، ها هي تحلات كلها. كنرجعوا اللور كنضربوا الحامضه. الانسان كيكون يرقد هادشي تاع الخضار وديال الحامض ديما بقى يبقى بسم الله بسم الله. الصوت ما يسمعوا حتى شي واحد بغى يسمعوا ماشي مشكل، ديما كيبقى الانسان يسمي الله سبحانه وتعالى. وهادشي راه كيصدق هائل. يعني الحامض دابا موجود الحمد لله ورخيص، ماشي شي ثمن غالي. كاين 80 60، ولكن من بعد راه كيعود حتى 160. ماشي مشكل دكو السطل. هانتوما شفتوا غنبقى غادا بحال هكا تنكمل الحامض كله وغادي نتلاقاو ان شاء الله ونوريكم النهايه كي دايره. شفتوا هذه هي النهايه ديال الحامض. هانتوما شوفوا الحجه، ها الرومي ها البلدي، شي حاجه هائله. نتمنىكم ديروه ان شاء الله وما تبخلوش عليا. الله يجازيكم بخير بجيم.